هذه القصيدة تقول: أريحة أو تكسر المرايا، إذا انشطر الضوء عن الظلام وانفك عقد يربط بكبرياء الأسرار بالأحلام، وإذا لح في السواد سرب حمام، فاعلموا أن الأمر مقضي وغنوا نشيد السلام. فلا كلام فلا كلام فلا كلام. فإذا كنت أنا أنتم وكنتم أنتم أنينا، والنهر يجذبنا يجرفنا كسيل صيار، أو إذا البحر مات أو فينا من يموت بدل هذا البحر أو يخمد الإعصار. أينا الموت أينا الموت أينا الموت؟ فالبقاء فينا والكاشفون والعرافون وعابر الأمصار. أينا الموت والذعر فينا؟ بقايا أبوة نتف رجولة تستطيب العار. أينا الموت والسواد فينا؟ على الوجوه لحن صابئة قناع دمار. فإذا كنت أنا أنتم وكنت أنتم أنينا، فلا الرمل يخفينا ولا المواثيق تنسينا ولا أريحة مرهم الجرح الغارق فينا. إذن بعث الشعر عما تحت الحزام، وانفطر عقال الحشمة بكبرياء وخرس الكلام. وإذا لام الأحفاد ماضين، فاعلموا أن الأمر مقضي فقد سرنا أقزام. فلا كلام. أريحة يا معشوقة هذا البحر الصامت، أبقايا سلوة أنت أم من سلالة هواة الصيد الآدمي؟ أضع قدمي على قدمي وأحفر مكانا في الأرض لأدفن حلمي، أخي أبي وبقايا الخريطة وشيئا من أمي. أريحة يا مسلوبة هذا الزمن العابث، أخرافة قديمة أنت أم خمر معتقة من براميل كسرى وكل الحيارة؟ أضخ دمي من دمي وأضرب قدمي بقدمي وقدحي بقدحي لكي أنسى يومي وغدي، فيعربد الزمن فيعربد الزمن، ننسى نفنى أو يفنينا. تسقط المناديل بيضاء والخمار، وتتعرى الوجوه صفرا تضحك فرحا بأريحة والانتصار. وأريحة محمولة على الأكتاف، وأريحة محمولة على الأكتاف، تعانق الأجسام تفك رموز الاتحادات والأحلاف. فالوطن أريحة والأرض أريحة والسماء أريحة والخريطة أريحة وأريحة إلى أريحة، تزف عروسا وضرة وحيرة وغما دفينا. يا أيها اليهودي الذي يدعي أنه يمنح الماء والسماء والموائد والهواء، يا أيها المختار الكريم المعطاء، اقذف بقايا الجسم وكل الأعضاء. فظفر الناصرة الخليل أصبعي، الجليل فؤادي، القدس رأسي ونهاري جنسي. أكمل الرسالة فينا، أكمل الجود فينا، أعطينا. فقسما لن نسطو لن نسطو، لن يعيش الفدائي فينا، فقد نسينا الهجوم ألفنا السنين. أنت أنك أنت الذي تعطينا، تسلبنا ترمينا قطعة صمت، يعبث النوم فينا يعبث الجرم فينا. استكمل الصورة بالله عليك أرجوك، أو حولنا كما نحن أصلا طينا عجينا، ثم تفنن وشكلنا دولة لغة ودينا. حولنا كما نحن حلما فلسطين. إذا احتدم الكلام كل الكلام، وسقط القمر أشلاء مضيئة، وإذا انكمش المكان وهيمن التحول واستعمرني السلام. فيا أطفال الصغار، اقذفوا بالنور والقلم والحجر على كل الخيالات والأشباح الحالكة، فأبجدية الغد سهلة غير مدرسية. شدوا بأغصان الليمون تساقط عليكم حلوا طرية، اضربوا بالحبات أو اعصروها برتقالا قحا عربية، صففوها منجنيقا وحشوها صراخا آدمية، ليعلمنا النبات كيف نصرخ، ليعلمنا الأطفال كيف نتجر. فلعمري لا زال الطفل حرا أبيا، وليت شعري وقصيدتي عاقر، اشتث لساني وذبحا فصل جسمي، مصلوب يسوعي من بدر على درب الشرفاء من القسام إلى خاطر. اقرأوا أريح السلام، اقرأوا أريح السلام، أمطروها قبلا في عرس الكلام. ابقروا ابقروا بطن الأرض، لاحظوا معي ما فيش حل إلا فوق أو تحت، في عندك أردن وعندك مصر يعني مصيبة. ابقروا بطن الأرض، ابقروا بطن الأرض، فالمدى في العمق أو في العلو، إذ الوراء والأمام حرام حرام حرام. شكرا.
سلامك وعمد الأنفاق. شكرا لك يا أخي.